سلام سلام نادم لميت تخططت فيها من نحوم أنا سلامي فهمت أنا سلام تكون نحوم سلام تكون معكم تسبعي همين نحوم حمامة حمي حزبكم هو قاعد شحكم وتحنا لو خطواتي نا لما عندي حد شيني فيديو حزي مزال نحوم لايك نشر سبسكرايب لاقوكم بتسوقون القناة حد اشتركونهم سبسكرايب لاقوكم بتسوقونهم حاجزكم تراي فلين نقف ما يفلين لا خص جواب لي حاجة تعمل مسكين جهره ورا الليلة والخل معتي حنتي حجر وليش بيدي حزين حزمت إنه هون إشتي محزن زنا لكن دعنا كاميرانا خلي بتلفزيون وسعود عرب نبراو بلد عاوني تمرتينا لايك نشر سبسكرايب لاقوكم بتسوقوا حنتي عاوز فيديو زاد عنا يعني أخذ فيديو جراي عنا دعم محزن فيديو ሰላም እንዴት ናችሁ? ወደ ቲክቶክ ቤተሰቦቼ እኔ ያለው እግዚአብሔር ይመስገን። ሁላችሁም ይሄንን ቪዲዮ ሸር እንድታረጉልኝ በሉሉ በእግዚአብሔር ስም ጠይቃችኋለሁ። እናታችሁን የምትወዱ በእናታችሁ እጃችኋለሁ ማለት ነው። እነዚህ ከላይ የምታዩ ሁለት ግለሰቦች አንዷ ሟች ናት፣ አንዷ ገዳይ ናት ማለት ነው። እቺኛዋ ሙልዬ ታፈሳ ትባላለች፣ እቺ ደግሞ ነሲባ ትባላለች። የጅማ ልጅ ናት። እቺ ደግሞ ሟቿ የወለጋ ልጅ ናት ማለት ነው። እና ነገሩ እዚህ የተፈጸመው እዚህ ሳኡዲ ውስጥ ነው። እባካችሁን ሁላችሁም ሸር እንድታረጉ ይሄንን ቪዲዮ ማለት ነው። ነገሩ ምን መሰላችሁ? እቺ እነዚህ ሁለት ግለሰቦች ጓደኛሞች ነበሩ። ከዛም በሆነ ጊዜ ይጣሉና በሆነ ነገር ይጣሉና ይለያያሉ። እቺም ሌላ ቦታ ነው የምትኖረው፣ እቺም ሌላ ቦታ ነው የምትኖረው ማለት ነው። ከዛም በአንድ ቀን ለዚች ለነፍሰ ጡር ሴት ትደውልና እቺኛዋ ገዳዩ ማለት ነው ትደውልላትና በቃ ይቅር ብዬሻለሁ፣ አሁን አንቺ ነፍሰ ጡር ነሽና በቃ ይቅር ብዬሻለሁ ትላትና እቺ ገዳዩዋ ኬክ ይዛ ወደዚች ቤት ትሄዳለች ማለት ነው። ወደዚች ወደ ሟቿ ቤት ትሄዳለች ኬክ ይዛ ማለት ነው። ከዛን ይቺ ደግሞ ከሁለት ጓደኞቿ ጋር ነበረች ቤት ውስጥ ማለት ነው። ከሁለት ጓደኞቿ ጋር ነበረች። ለመውለድ ደግሞ 5 ቀን ብቻ ነበር የቀራት። 5 ቀን ብቻ ለመውለድ ማለት ነው። ደርሳለች። ገባችሁ? ከዛን ኬክ ለሶስታቸው ትሰጣቸዋለች። አንቺ ቢ ስትባል ግን አይ እኔ አልበላም እናንተ ብሉ ትላቸውና ሶስታቸውንም ኬክ ሰጠቻቸው። ከዛን እነሱም ሶስቱ ያው እንግዲህ እንግዳ ይዞ የመጣ ነገር ነውና በሉት ኬኩን ማለት ነው። ከበሉ በኋላ ግን የተፈጠረው ሌላ ነገር ነው። ሶስታቸው ራሳቸውን ስቶ መውደቅ ጀመሩ፣ ወደቁ፣ አረፋ መድፈት ጀመሩ ማለት ነው። ኬኩን የወሰደችው ይቺ ገዳዋ ለካ ምንድነው መርዝ ጨምራበት ነው የወሰደችው ማለት ነው። ይቺኛው የእውነት ከልቧ ይቅርታ ያደረገችላት መስሏታል፣ አመነቻት። ይቺ ግን ቂም ይዛባታለች። እንግዲህ አስቡ፣ ይቺ ነፍሰ በላ ማለት ነው። የእውነት ሰው እንዴት በዚህ ልክ የፈለገ ነገር ብትበድላት እንኳን እንዴት ነፍሰ ጡር ሴት ላይ ይጨክናል? እንዴት ሁለት ነፍስ ላይ ሰው ይጨክናል? በእግዚአብሔር እውነት በስመ አብ። ለመውለድ 5 ቀን የቀራት ሴት ልጅ እንዴት ነው? ምን አይነት ጭካኔ ነው ይሄ? ከዛን ኬኩን ከበሉ በኋላ አረፋ መድፈቅ ጀመረች። ወደቁ፣ ሶስታቸውም ወደቁ። ከዛም በኋላ በወደቀችበት ቦታ እቺ ገዳዩ ምን ታረጋታለች? በሆዳ ደፍታት፣ ነፍሰ ጡር ሴት ሆዳ እንደዚህ የወጣ እንዲህ ደፍታት አርቀት ወገቧ ላይ ቁጭ ብላ ታላግጥባታለች ማለት ነው። ወገቧ ላይ ቁጭ ብላ ትስቃለች። በቃ እንደሌላ ነገር ነው የምትሆነው። ሁለት ጓደኞቿ ሌሊቱን ሙሉ የታመሙ አድሮ ጠዋት ወደ ሕክምና ተወሰዱ። መርዙ ተጠረገላቸው። هميلا أخوة هميلا تانكما يتالعل نفس الزور لخنا كل الولد يدخل تنسو الولد يدخلنا لا تنسى نقول طعم خبري أنا الوالد طعم حاجاتنا هميلا أخوة تحنتس هميلا أخوة هو تدخل تسمع تانكما يلعل خد ستي خلت محاوة خد أمرها ما خد لها سأنها هرس خات العلو كم العلها كم هرس خام العلا سأنها شعن تور حمود انسخاس كاتودي دنو سقاي نادم حما كلنا دقان اشتبعنا نفوتوينا اما سديت عاد ماتا اما دو عادي ولو اما حوامل حاوخا كل مال عندي ولو اتلاب لعاد ماتا عادي حرقتا كاولي لها ملا جورا كي حرقي الدر سجل وكاولي دسو آيا دوغلات دسو آيا دوغلها من هم أنا دامتها من خدلنا دموني داوي دخلت لنا مع دماتنا سدت هذه ذاتنا قاتلس تقتلي عكدي وإذا عاد زي حقي يندع تجيني تقتلي على اللي لا تخلي ولا بدحروا لا يبعتيات بهلا مكان نفسي أداء خيط عم بقع كنت حاضر خلتوي خلا قصدي كنت أرقفار خلت هند خلت نفسي بحاجة معلم خلت نفسي أطفال خلت حميد ولا شيء أنا هم لحد عندي حميد ولا حلنا هم من هو عندي حميد ولا لب هم من هو عندي سوات حماقات أنا كنت موطن سيرك حشة خيو كاب
اسكول كاتلك ماني هند نفس هند خلت نفس خون بحانتي ساعات بحانتي دقيقة بحانتي معتي أخذ بداية نشتي فرحنا قرن تنايلة همي عينة تبع بيضا خاطر الناس حلت خون دخزي دمتهان ذكور خورة ميدهان أنا دو على فوت أكر يا خلا فرح أنا دو على شيء ولا فوت أكر يا فرح من تعال تودر أنا بقول من يارك رخاني همز عينة شاشة تمتمتي وان انتي بس أنا دو على شيء يبقى كشمعة خصوص شمعة من أقصب عليه خاتتوني بقى كوريو كشوفته في ما نفسي خاتتوني أنا هم عينت حدنا هم دون هو هم عينت فكرتها هم دون هو اللي في داري متجن بتلي سعودة عرب دين هنا سوات مالك أنا طلق بلدنا قرك دكرايا خوين خان مش سلطية تقمتا دكرايا خوين خان مش خلاتها إحماقات ولا خوين يعني سلطية يكونوا أم حراي يكون من يكون حماقيا قل مو يتخافكوا حاوخار الشيخ كار عليك ودعت خاي أو الوضع خيود بتسو خدولك صوم ما مش مقامت خنديت في الأسوات بزحات الناس سرح ما أنا قرت جبراي يكون ستطلب أنا قرت جبراي يكون دايف اللي تقلنا كل خن مش خالق زي سيرت أمي أنا خني زي خني هذا عينكم قينك أكيد هذا عينك هذا عدينا جن بحماق موتشة خمعت زي خنش بحماق زي خاي تحس لا لما أنت موتشة زي خنش نقدر مسكاي تحس ما نمسوي خفت صوم جزاهر خفت صوم سوي لي تحس لا تخلي خت صححت لي سكاب شحت مع التلفون عليك أكون حماق اللي لو أخذت ما تكون حماق اللي تكبر تخلي مساحة لا عادي عاركي لوخن مش خالي روحوا مسرح عادي تقمد بتسوي كل ما عم تخلي فوق وموعد خلي فوق وشركة أو بتسوي كل جملة وشغلات من هنا وأنا أبوز حد صوت من هنا مستك عدنا مش بتسوي لكن عمد مش خالي عاد لا تقمدنا نخد مالتي خولي لا عاركي وكنت تحزب لي خل تتنكر هاتي وكنت تحزب بس الجمر كاسوات تتنكر جزاهري حد خاتم كاسو سو كحلا محلي لي دبها المسلان كحلا ومحلو لي فداري حلو كرام كاسوات حلو فداري كحمق يا علي كرام كحمق خلي خلي وحايت خلي فصون جزاهر فصون سيدي تاوجن حدا محاضرات قلت له بتلاقي عاد زينا صوم لأخذت صوم محاضرة دقائق في محاضرة الحداثات دهوتاتن دهونس دهوتاتن طعم حلال حاجة عاركي الحاجة بيت المحاضرة تفترى يعني محاضرة قد هم عينة محاضرة تايو ماني وخام تحس طعمي عوي تميت عوي في عوي تيجس التجارة قريبا هذا عبدي أو عاد زين هنا حقوق اللي حقوق حق كل خدمة المستان هم عينة عكنت منه الساسوتات هوكس هاسوتات هو تحرقوا لقانو هو بجنزب تفقرنا كاو حدا جزع تكون لها دقة حدا جزع قدولة تكون لها تكنا نحن ما نقدر تجاور هم ذا أكون عركنا هم ذا عرك عدلالة من لاليتو هذه عاب قايدة مولدنا عبيتي مرة عرك عدلالة من لالة عيتو قورة اللي هذا مرة زي عركنا زينا هم ذا عينة عركنا هم عينك حركنا فتاري صورنا كم حد بيجي أولو أو كم أولو برقات صار محاذا فون بتطبقنا لي فتاري محارين إحنا لين نصوه لبونا هنا بتطبقنا شيء لين نصوه لبونا بهو شيء بتطبقنا إلي أنا طعمي ده فرح حزناتني أدو أدي رأيت حوات أدي رأيت عد سديت نجا فانتنفس نجا ولادك حق ليلة حمشت مع الطقاينا ولا لا تثبت ما ريح صوت له ما ريح استنتنا في بداية تاني عندي دعم يتحز دعم بس خابدنا قريب دعم أنا دو عليه دموع عينت كذي إحنا ينهنا هم عينت بصور الدنيا قالوا على دهوت ناس زوال عموتان هذا شعب حوان هذا شعب تقول عنها قل حنا نكانوا هميدول إمنت قارب كنا الريود سندول لدلوات هندول للاين أولا حتى عانت مرتي بمقصون ما محاذها ما عاد سدت محاذها عاد سدت
كودنا خد لعلي بتتفوت وتخبروا محبة تكون تنابز عامتك مع التخلق مع بزح مع التتعات خطهم كودنا خد لعلي تخبروا أمين مما خرت خاين أو زقميهم أموت شايفهم بشيعك ولا عركنتهم ولا قرونتهم كودناها قلمتيس ودناها قروي خايو ودناها عرك خايو في الحماقة قد احنا مصرت خيو سوديات أمامنا كان بعينة تسوي شهورنا احنا اللي كان بعينة تحسب هاي حسبنا إدوين موتت حفتنا لي من استسماك الورس حق لما يفرد الله ذاته بس هذا فردة تاقني بعد حماق صراحة لتزيا وقص إلا القندم ديم شفوصة عري ديم خدتنا بشي ناس نعبا عندي نعبا تكريولي ولا تسأل إن كنت أحرن كنت أخبرنا حسن هندي انت تكن بيجا خاصة هندي انت رجل هندي نخت تكن هندي نخت رجل كنا خبر لحد تفلخ نعمل فطار نشتن عندي هم يصيروا علي هم لا قلوب تونس تسيب بأفل بالي في أخن أحق كيف تلا ولدنا جار كان في تشيل لي قراءة لي في وقعتي تونس تلعن خاكي في بها تونس ترى خايف الرحمة ورقادي من علي من ليز ندخل سعود مع تعالوا منها وتتحفنا لي من استسماء وصا حتى ما يفرد الله عدا صوبعا عد خاقشت متسنو خسرح لحوخاتها أفلح خاقا خط أبل خايب الشقة لك تفضلوا نقد حاسوا فاميهم بقنا حاسوا أنا خابد يعني ندعي دعم خابد إنا لحفتي أنا سحزنتني كده دوالي فتار مثلا عيها بادوا على عدا دبيت الزواج مول قطايا مصنعاتي هابوم يدول عليه إجازة وأنا حمق مع التداوع عنخا دوع الخولة الناس حلو تبكل مع الجزيها تبكي لا تفني برقد بدي كذوانا حمق أنا كذوانا بتد عليه الناس حلا تفني أجن وصل زل أنا بنتقص للبيها هادو أبدي أجني عشرة عمت لا تأمت خاكولا تخطف لها وكنيجا ولادي كريه نيجا ولادي حد عد ولادي كخير نيجا نكو خمسة جبريلات بزح حسوا بزح إلى ما يعلم بدي ربح شيء موت لها طعم خاب بدينا كفت أرد خونس بس فتار محمد هذا الصراحة عليه ولاد خالك اللي عليك حملي وخال اشتيد ولاد خحم كونوا بدنجتني كارنجتني يموت فتار يصور النفتواتي هذا الفيديو بحاق هذا الفيديو سكاور متسس السنايو كذا يعني تحضر محرنا إدي إن لايك ناشر سبسكرايب لاجورهم بتسوهم لايك ورلي لايك زمجمرتنا في الفيديو يتأكد لهم لايك لاجورهم كهو حد يشتركون في الفيديو قناة دي سبسكرايب لاجورهم حاجزكم أي فيديو سليت قبور لي حاجز سليت قبور لي من بريتش عبد عمي إذا مسلم جاهر يخبر الليلة والحل سكوا أسأل الفيديو اللي كان نسي السناي سلامة أني بالفيديوهاتي